تفتكري المرأة تصلح تكون رئيس جمهورية؟ لا. ليه ما تصلحش؟ مصلحش خالص خالص، عشان أول حاجة مش بيتحملوا الضغط، ولو هيتحملوا الضغط يعني هتأثر عليهم هما. بعدين المرأة لا، المرأة عندها نفسانيات جوه، ما ينفعش تمسك حاجة كبيرة كده، لا. طب تفتكري لو في يوم مرأة أصبحت رئيس جمهورية، إيه أول قرار هتاخده؟ هتاخد قرار يدافع عن المرأة. هتبقى احسن من اي راجل على فكره يعني. اول قرار هتاخده يكون ايه؟ هتلغي قانون تعدد الزوجات، اول حاجه هتعملها على طول يعني. ليه لا؟ شايفة إن المرأة ليه لا؟ هي اثبتت وجودها كرئيس في المنزل وكرئيس في اي مكان تاني، كرئيس مؤسسه، كرئيس وحده في العمل، اثبتت وجودها. بالعكس كمان ده فيه جداره يعني منقطعه النظير بالمقارنه بالرجال او بعضهم. فليه ما تصلحش تكون رئيس جمهوريه؟ اكيد هتنصف المراه. اكيد اول حاجه هتدور عليها دور المراه في المجتمع. هتنصف المراه بكل طاقتها وبكل ما تملك، واكيد هتيجي علينا كرجاله. انا بقول الكلام ده انا متاكد اكيد هتيجي علينا، لان احنا مظلومين خالص. اول قرار هتاخده اعلان حاله الحرب على فساد الرجاله وعلى الظلم الموجود في المجتمع وعلى الفقر والقضاء على العشوائيات، لان المراه هي المضار الاول من كل هذه المظاهر السيئه او السلبيه في المجتمع. هيكون اكيد تعديل في التعليم، هتحب ان هي تطور فيه وتشوف ايه اللي ممكن يتغير، تبتدي تركز كمان على الاطفال عشان هم اللي بعد كده هيكبروا هيتحملوا المسؤوليه، يشيلوا المجتمع.